في حاجه يا عادل، انا سامعه صوت فوق العربيه. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا مين ده؟ نهار اسود، مين دي؟ معرفش ايه اللي جابها من فوق دي. هي اتجننت دي ولا ايه؟ انت مين انت؟ انت ايه اللي طلعك فوق؟ انت مجنونه ولا ايه؟ ايه ده؟ سليمه؟ سليمه؟ هو انت كمان تعرفها يا استاذ عادل؟ مين دي؟ استني بس يا دينا، انت فاهمه غلط والله. دي كانت زميلتي في الشغل. قولي لي يا سليمه، ايه اللي طلعك على سقف العربيه؟ انت بتعملي كده ليه؟ ايه يا عادل، انت مكسوف مني؟ مش عايز تقول لها؟ مش عايز تقول لها ان انا مراتك التانية؟ مراتي ايه يا بنتي؟ امشي دلوقتي. مراتك؟ يا دينا دي زميلتي كمان في الشغل. مراتك؟ أيوة هو ايه اللي مراتك. زميلتك في الشغل؟ قولي كل حاجه دلوقتي. دي الحقيقه اللي هو مخبيها عليكي، انا مراته وهو مش عايز يقولك. انت يا بنتي، انت عارفه انت بتعملي ايه؟ انت بتخربي بيتي. بطلي كدب شويه. هي هتكذب ليه؟ ولا هتستفاد ايه؟ دينا دي كدابه، انت هتصدقيها؟ انت عارفه ان انا عمري في حياتي ما ابص لواحده غيرك. لا انا مش كدابه، انت اللي كداب وانت اللي مش عايز تقول لها.